صلينا العصر بمسجدنا وخرجنا تغشانا الرحمة، فوجدت امرأة باكية تفترش الأرض ومغتمة، فسألت المرأة مندهشا ماذا يبكيك يا عمه؟ قالت يا ولدي ساعدني. قلت مريني أنا في الخدمة. قالت لي 4 أبناء هم في نظري أزكى نعمة، الأول سافر من عام للعمل ولا أعرف رقمه، والثاني قد صار مديرا يتحرج أن يخدم أمه، والثالث قالت زوجته كالفاتن إذ ينفث سمه، مذ زارت أمك منزلنا والأزمة تتلوها الأزمة، فذهبت إلى الرابع أبدي شكواي عسى تجلى الغمة، فدعاني كي أركب معه سيارة زوجته الفخمة، فركبناها ثم مضينا، فسألت إلى أين العزمة؟ فأجاب إلى حيث سيلقى كل منا الراحة جمة، ثم توقف واستخرجني قال لي انتظريني ثمه، وبتلك الورقة تجديني إن منعتني عنك مهمة، وبقيت هنا من ساعتها أخشى أن تدركني العتمة. يا ولد اقرأ لي ورقته، فأنا بالورقة مهتمة، وأخذت الورقة أقرأها فصعقنا من هول الصدمة، فالورقة مكتوب فيها أرجوكم يا أهل الذمة، من وجد المرأة مشكورا يودعها في دار الحكمة، والحكمة دار يسكنها كل مسن فقد اللحمة، ذاك وربي أشنع فعل ولفاعله أقبح تهمة، أولم يقرأ قول المولى وقضى ربك ذاك الأعمى، قرن الرحمن عبادته بحقوق الأبوين متمة، بل جعل البر بأبوينا لأمور التوحيد تتمة، والنهي أتانا عن أف والقرآن حواه وضمه، حق الأبوين بشرعتنا من حق الخالق يا أمه، من حق الخالق يا أمه.